سلام سلام كمسك الختام عليكم حيبابنا يا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام سكنتم فؤادي ورب العباد وأنتم منائي وأقصى المراد فهل تسعدوني بصفو الوداد وهل تمنحوني شريف المقام فلا تسقموني بطول الجفا ومنوا بواصل ولو في المنام أموت وأحيا على حبكم وحبي لديكم وعزي بكم وراحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام فلا عشت إن كان قلبي سكان إلى البعد عن أهله والوطن ومن حبهم في الحشا قد قطان وخامر مني جميع العظام عسى عسى الله يشفي غليل الصدود بوصل الحبايب وفك القيود فربي رحيم كريم ودود يجود على من يشاء بالمرام سلام سلام كمسك الختام.